نقول لك واحد القضيه. الى سولنا اليوم الحسن الثاني وقلنا له شنو الحاجه اللي بقات في الذكرى ديالك من الجنازه ديالك، ما غيقولش كانوا رؤساء الدول، غادي يقولوا كان 2 مليون المغاربه جاوا يودعوني. هذا هو اللي غادي يعتز به هو اكثر، على ان المغاربه شعروا بالحزن وجاوا قالوا له رحمك الله والله انك. اذا هذا كان واحد الموقف مهم جدا. استاذ، كنتي حضرتي مجموعه من الجنازات ديال رؤساء وملوك دول، كيفاش كانت ديك الجنازات؟ واش كانت بنفس المستوى ديال الجنازه ديال الملك الراحل الحسن الثاني؟ لا شوف، انا نحكي لك واحد الحكايه. من اللي مات الملك ديال السعوديه فيصل، الحسن الثاني صفت ولي العهد باش يحضر الجنازه، يمثل المملكه المغربيه ويقدم التعازي للاسره ديال آل سعود ويحضر في الجنازه. كانت الحراره مفرطه اكثر من الحراره ديال هذا النهار في الرياض. كانت الرياض باقا ما مبنياش بحال اللي هي اليوم، هاد العمارات وكذا، وكانوا الفنادق 2 أو 3 أو شي حاجه بحال هكذا. وحضروا عدد رؤساء الدول، ولكن اقل بكثير من الناس اللي حضروا على الحسن الثاني. وكان واحد الصف هو اللي متقدم الجنازه الى بغيتي، يمكن في واحد 20 ديال الرؤساء ولا الوزراء ولا كذا، والبروتوكول السعودي غادي يدير ولي العهد في الوسط. ديك الساعه عنده 9 سنين ولا 10 سنين، وصغير بالجلابه والطربوش والبلغه. ومن هنا كاين ياسر عرفات، ومن هنا كاين انور السادات. من اللور ديالهم كانوا داك المصالح ديال الامن تيتعاركوا، كل واحد باغي يحافظ على الرئيس ديالو، يحتاط من الاخر. ردوا بالكم، تعرف هذوك مالي الامن تيقوموا بشغلهم، وخاصه ملي تيكون هادشي رئيس قدام رئيس تيخافوا شي حاجه طرا. فياسر عرفات غادي يهضر مع انور السادات ويقول له نخليو الامير يتقدمنا. فقالوا له صاحب السمو تفضل. فقدموه وتشد الباب، عاود تلاقاهما، ورجع الامير هو الذي يتقدم الجنازه، وهو اصغرهم سنا كلهم، وديك الساعه عنده 9 سنين ولا 10 سنين. اذا مشى تيمثل باه، تيمثل المغرب. ومن بعد الجنازه مشى يقدم التعازي، وخدينا الطياره ورجعنا في نفس النهار، لان كانت الحراره وكانت يعني الاوضاع شويه خايبه في السعوديه، لان الملك تقتل وما عارفينش كيفاش تطرى الامور وكذا وكذا. هذه وحده من الجنازات اللي حضرت انا فيها مع ولي العهد. وكاين يعني مناسبات اخرى حضرت فيها معه في زياره كذا. ولكن اسمح لي نقول لك، انا الجنازه ديال الحسن الثاني انا تنظن ما سبقاتش. ثم ما تنساش بان عشرات القنوات التلفزيونيه في العالم نقلاتها. كاين اللي نقلوا 2 و3 ساعات. راه ما تطراش كل نهار العمليه ولا كل عام. معناه كان واحد الشعور، واحد النوع من الاحترام للحسن الثاني، رغم ان الحسن الثاني بلا شك ما يعني اضطر باش يرتكب بعض المسائل وكذا، ولكن بقى واحد الملك اللي عنده اشعاع دولي، ذكي، خطيب، يعني شنو نقول لك اخر، عالم، عنده واحد اللغه العربيه تتهرس الحجر، عنده واحد اللغه الفرنسويه تيدوخ بها الفرنسيس، تيهضر الفرنسويه احسن من العلماء فرنسا، وهكذا. يقال حتى الازمه الصحيه الاخيره ديال سنه 1993 لقاتو في صخيرات. نعم، صخيرات. وكاينه روايه كتقول انه تكلم مع داك الرخام. هذاك الرخام هو من سلا بحالي انا سلاوي، وكان صاحب الوليد الله يرحمهم بجوج. وهو اصله كان تيصاوب الحجر. تعرف سلا معروفه تاريخيا بانها فيها الحجاره. بنك المغرب ملي تشوفوا دابا داك الحجر اللي داير به وداك الشيء كله سلاوي هذاك. ومن بعد كان من الاول الناس اللي جابوا الرخام،
الرخام كان قديم تيجيبوه من فرنسا مقطوع ولا من ايطاليا. هو داك شي مناشر في شي شكل وشي ما تيقيله كذا كذا كذا، وداك شي شويه بحال تقليدي، وبدا تيدير الرخام. وكان بالاضافه لهذا الشيء تيصاوب، يعني الا بغيتي واحد الدار تيجي يصاوب لك السقاف ولا شي حاجه يعني هكذا. تعرف مع الحسن الثاني ملي بدا تيتبنى الضريح، ضريح محمد الخامس، وكان الملك مثلا تيختار واحد الرخام مثلا نقولوا بيض بحال هذا، وهو رخام مثلا تيقول له نعم سيدي كون درنا واحد الشرطه هنا زرقاء وما عرفتش داك الشيء، واحد الرخام يكون احسن. بدا بحال اللي رجع صاحبه تيسمعوا. وكان تيعيط له مره تيقول له سير المحل فلان الفلاني راه عندهم شي دروج خايبين وكذا، صلحهم لنا كذا، سير المحل كذا كذا. هو تيتكلف بداك الشيء وتيصاوب عاد انا تيحكي لي لانه كان صاحب الوالد تيجي عندنا بزاف، ورجع صاحبي وعندنا واحد العلاقات عائليه. قال لي واحد النهار في شهر يونيو 99 قبل الموت ديالو نقولوا بواحد بشهر، لا اكثر، واحد شهر او شهرين تقريبا. عيط لي الحسن الثاني، طلعت عنده العين الصخيرات. الصخيرات الناس اللي تيجيو عند الملك فيعينوا، ما كاينش شي محل فين يعينوا، كاين واحد الكيطون بناوي، الناس يدخلوا للكيطون تيصيبوا مشروبات تيجلسوا على ما يستقبلوا من الملك. فعيط له سبخلو قال له المعلم وصوب لي محل ديالي. قال لي انا ملي قال لي صوب لي المحل ديالي ما فهموش، حنيت قلت له الله يبارك في عمرك سيدي، السلطان ما يمكنلكش تقول له راه ما فهمتكش يا سي عاود لي لا. وهز راسو ودار بحال واحد التعبير زعما راني ما فهمتش. قال له ما فهمتيش المعلم؟ قال الله يبارك سيدي لا. قال له القبر ديالي. قال لي انا ملي قال لي القبر ديالي بديت نبكي وطحت له على رجلي وقلت له الله يطول عمر سيدنا الله يحفظ سيدنا. قال له وقف المعلم واذا جاء اجلهم فلا يستاخرون ساعه ولا يستقدمون. ومشى فعلا. قال له ولكن في السريه يشوفك حتى واحد. هو كان حاضر في البني ديال ضريح محمد الخامس وعارف من تحت كاين القبوره. وقال له المحل ذاك الجنب الفلاني لان هذا الجنب فيه خاه مولاي عبد الله. قال له في هذا الجنب هذا. فمشى هو وصوب وقدو وكذا. ملي توفى الحسن الثاني الله يرحمه شكون اللي غادي يعيط له؟ غادي يعيط له سيدي محمد السادس الله ينصره سبحان الله. وغادي يقول له وجد لي القبر ديال غادي يقول له نعم سيدي. وغادي يمشي غادي يصيب القبر واجد. هذه هي الحكايه اللي حكيت انا انطلاقا من ما قال لي هذاك السيد ذاك الخام. وفعلا ديك القضيه ديال الطبيب قال الحسن الثاني قال له الله يرحمه قال له بقات لك يومين وتموت. هذه انا ما عارفاش. هذه روايه شائعه حتى هي. يمكن انا تنقول لك الحاجه اللي انا شاهد عليها. شاهد عليها. واخا كيف مرت مراسيم توقيع البيعه؟ مراسيم توقيع تعرف بان في تاريخ المغرب من الدول القلائل اللي البيعه مكتوبه. كاين دول اخرى في القديم الزمان كانت فيهم البيعه ولكن هي تكون غير شفويه وتيقولوا وتيقراو الفاتحه والحمد لله على السلامه. لا احنا هنا مكتوبه بحيث غتصيب البيعه ديال محمد الخامس وباه مولاي يوسف ومولاي حفيظ ومولاي عبد العزيز والحسن الاول وانت غادي حتى توصل البيعه مكتوبه. البيعه قديم شكون اللي كان تيصاوبها العلماء لان العلماء كانوا هم في التسميه التقليديه اصحاب الحل والعقد. العلماء وخاصه العلماء ديال فاس تيصاوبوا هما اللي تيكتبوها. عندها واحد الطريقه الكتابه ديالها، عندها واحد الطريق واحد الاسلوب اللي تيبداو به، الاسلوب اسلوب خاص كذا وكذا وتيوقعوا وفي نفس الوقت تتنوض واحد المجموعه ديال البيعات في مناطق المغرب. تاو معاود مثلا الجهه ديال ما نعرف انا الجهه ديال وجده تتصاوب حتى هي ديالها وكذا تتم التوقيع ديالو وتيجي. وهذه الوثائق محفوظه الان موجوده الان. تيمكن لك تمشي للخزانه الملكيه او تمشي للمحل ديال
ديال الارشيف الملكي، وغادي تصيب ضيعه محتفظين بها في واحد الهواء خاص، في واحد الطبيعه خاصه وكذا كذا. فهذيك الليله غادي تتوقع فين؟ في قبه العرش. يعني الملك جالس والناس يجيو واحد الطبله يوقعوا، جاو الامراء، جات الحكومه، جات الاحزاب، جاو العلماء، جاو شخصيات، جاو الضباط، كلهم وقعوا. طيب استاذ صديق معنينو، كيفاش عشتوا ذاك الانتقال ديال انتم كاعلاميين ديال الحكم ديال الملك الراحل الحسن الثاني، اصبحتوا في الحكم ديال الملك محمد السادس، ملك جديد، ملك شاب؟ شوف، هو كل ملك عنده الشخصيه ديالو، وكل الحمد لله، والا راه كان بحال لي فوتوكوبي غادي يكونوا الملوك ديال المغرب والسلاطين ديال المغرب. لا، كل سلطان ولا كل ملك عنده يعني الطريقه ديالو ديال الاشتغال، عنده الرؤيه ديالو للمشاكل المطروحه، العلاقات الدوليه كذا. ملي غادي يجي ولي العهد غيصبح ملك، اول حاجه غنلاحظ انا كان واحد الانسان اللي عاش طويل مع الحسن الثاني، اللي تيعرف الملك سيدي محمد. انا تنعرفه ملي كانت عنده 6 ولا 7 سنين، وانا متبع ديك الساعه ولي العهد، تنعرفه واكرمني عده مرات. اسمح لي نقول لك لاول مره بانه جا حضر العرس ديال ولدي هو وخا سيدنا مولاي رشيد، معناه انه يعني كانت واحد العلاقه خاصه، واحد العلاقه خاصه بيناتنا. الحاجه الاولى اللي لاحظت هي واحد التعاطف كبير مع محمد السادس. انا لحد الان في الكتابات ديالي باقي ما صبتش كيفاش نفسر واحد التعاطف شعبي كبير، بحال ما عرفتش انا كيفاش نشرحه لك. يعني ما انتظروش الناس غادي يدير شي حاجه، غادي يبني شي بنايه ولا غادي يقوم بشي زياره ولا لا. النهار الاول تعاطف كبير مع محمد السادس، يعني دغيا خدا القلوب المغاربه، دغيا كل شيء، صغار وكبار، عيالات ورجال، يمين ويسار، اللي بغيتي، كلهم كانوا وراء محمد السادس، كلهم تعاطفوا مع محمد السادس، كلهم قدروا هذا التعاطف وهذا التأييد. منحوا واحد القوة، وقرر هو منذ البداية يطوي واحد الصفحات، في واحد القطيعة. ديال الملوك ما كاينش قطيعة، ولكن كاين تنزولوا واحد الملفات. هاد الملفات هذه اللي كانت مزعجة خصني أنا نزولها. بحال واحد العائلة كانوا متدابزين، أنا جيت باش نصالح، أرى الصلح، أجي نصالح معاك، لا أنت ضربتيني، لا كذا كذا، أجي الله يهديك، أعطيو شي حاجة نقدوا الأمور. إذن أولا الصلح، نسى الناس في واحد الملفات اللي كانت صعيبة. أنا ما تنحكمش على ذاك الملفات، هذا خصها حلقة بوحدها باش ندخلوا عليها. إذن باختصار، ثم بعد هذا غادي يتنقل في المغرب بواحد الشكل، يعني نقول لك غير طبيعي. انا تنعقل مرات تنكونوا في طنجة في الغداء، تيدشن شي حاجه في الصباح ويتغدى في طنجة، الغداء ديالو هو خفيفه بزاف، وفي العشيه تسمعوا راه تيدشن شي حاجه في اكادير، ولا غدا هو في الدار البيضاء داير اجتماع، وبعد غدا هو في وجده، وهو تيتنقل في المغرب، هو تيزعزع المغرب، هو تيدفع الناس يلا يلا يلا، وهادشي كله بمشاريع، ماشي تيمشي يتسارى ولا يدخل لوطيل يجلس، لا تيمشي بمشاريع وتيدفع الناس. وظهر على انه كاينه واحد الجديه، وهذيك الجديه ملي تيشعر بان شي وحدين تيحاولوا يتلاعبوا ولا شي حاجه، تيضرب واحد العامل كذا كذا، زولو نهار تيزول صافي، ما تنذكروش، يا اما تمشي في الخط واما غادي تلعب لي في الامور هذا. ثم اختار كذلك يجهز المغرب، هو على اساس ان واحد الدوله باش تقدم لابد لها من تجهيزات اساسيه، لابد من الطرقان، لابد من التران، لابد من الطيار، لابد من التليفون، وانت غادي بحال هكا. امريكا الدوله العظمى تبنات كلها على قطار،
قطار خرج من نيويورك باش يمشي لاس فيغاس هو تيتقدم، والتجاره تتقدم، الفلاحه تتقدم، والصناعه تتقدم. اذا دار واحد تطور سريع على مستوى التنميه، سريع على مستوى التنميه. ما ندخلوش في التفاصيل، القطار والميناء الدار ديال طنجة والميناء ديال الدخله. على كل حال واحد العدد ديال التجهيزات ضخمه اساسيه. يمكن لي نقول لك اليوم بان المغرب هو الدوله الافريقيه الاولى فيما يتعلق بالتجهيزات التحتيه ديال المملكه، بفضل القياده الرشيده لجلاله الملك. ملي جا كانت تقريبا 120 كيلومتر ديال لوتوروت. اليوم حنا تنضربوا في 2000 كيلومتر لوتوروت. راه سهله تقول 2000 كيلومتر واش يبنيها؟ صعبه جدا. ثم تياخذ بعض الحاجات، وكاين شي وحدين ربما في اطار واحد النوع من العناد ولا ما نعرف كيفاش نسميه. بحال دابا في القطار السريع كاين اللي قالوا اودي شنو غنديروا حنا في هذا القطار السريع ودا تصور واحد ديال البرجوازيه والثمن غادي يكون مرتفع وحتى واحد ما غادي يركب فيه. وسير دابا صيب واحد المحل باش تركب من الدار البيضاء لطنجه في القطار السريع ما توجدهاش. خصك دير 3 ايام و4 ايام و10 ايام من قبل باش تصيب محل هكذا. رد فلوسه هذاك القطار، رد فلوسه دابا جا غير ربح. اذا كان خص عندك واحد النظره. كذلك في العلاقات الخارجيه. العلاقات الخارجيه انت شتي رجعنا لافريقيا وما رجعناش هكذاك الله يخليكم انا باغي نرجع لها. مشى لافريقيا ودار 40 ولا 50 زياره لافريقيا وجلس مع الرؤساء وتسارى في الاحياء ودخل المتاجر وصلى الجمعه عندهم ودار معهم اتفاقيات. اذا حيا واحد الاصول افريقيه علاقات. وهكذا يمكن نضحكوا على واحد العدد المشاريع. استاذ صديق معنينو، لو بغينا نقيموا الانجازات والمشاريع الملك محمد السادس طيله هذه 25 سنه بعد تربعه العرش من سنه 1990 لهنا، خاصنا ساعات وساعات وساعات. صحيح. وصلنا واياك الى نهايه هذه الحلقه. شكرا جزيلا لك شكرا على الزياره. الدعوه. بارك الله فيك استاذ. شي سؤال استاذ ما سولناكش عليه، شي ملاحظه، شي فكره بغيتي توضحها؟ الكاميرا قدامك. لا انا نبغي نقول اولا نحيي هذه المبادره ديالكم اللي تتقوموا بها، واللي نبغي نقول انا هو في الاخير هو تيخصنا نتشبتوا بواحد الحاجه اللي تنسميها ولا اللي سماها الناس قبل مني هي التمغربيت. خصنا نعرفوا بان البلاد ديالنا تتعيش واحد المرحله تاريخيه مهمه، وتيخصنا نعرفوا بان القوه ديالنا تترجع التمسك ديالنا بالتمغربيت. التمغربيت هي تاريخ، بحال اللي قلت قبيله عندنا 12 قرن ديال التاريخ، هي واحد العدد ديال القيم، هي الدين الاسلامي، هي واحد العدد ديال التقاليد. خصنا التاريخ تكون عندنا ثقافه تاريخيه. لهذا تنقترح انا باش التاريخ يرجع واحد الماده اساسيه، ماشي في المدارس، حتى في الجامعات اللي ما عندها علاقه بالتاريخ. الاطباء خصهم يقراوا التاريخ، المهندسين يقراوا التاريخ، العلماء ديال الحساب يقراوا التاريخ، واخا ساعه في الاسبوع باش يكونوا مسلحين يعرفوا يدافعوا. والا راه يجي وحدين اخرين غيسرقوا لنا التاريخ. وراه بداو حنا واحد الحلوى تتسمى ميلفاي، الى عرفتي ميلفاي يعني ميلفاي يعني 1000 ورقه. 1000 ورقه. حنا عندنا ميلفاي فيها 1200 ورقه، 1200 عام. كاين بعض الناس عندهم يلا ورقه واحده وباقيين ما قادينش عليها. لهذا غيبداو يسرقوا. باش ندافعوا حنا خصنا نعرفوا التاريخ ديالنا ونحافظوا على القيم ديالنا ونحافظوا على التقاليد ديالنا. وهذا تنظن من الاشارات القويه اللي بعثها محمد السادس من نهار اللي رجع ملك المغرب.